عروسات 2026 صايرين حديث ال social media، وكل يوم في اسم جديد عم يطلع ويعمل ضجة. نبدأ بنور ستارز يلي دايماً متصدرة الترند، والجمهور ناطر عرسها بفارغ الصبر، خاصة إنه أي خطوة بتعملها بتكون محط أنظار الكل. وكمان الشيف عبير يلي خبر عرسها فرح متابعينها، وكتير ناس متوقعين يكون عرسها مميز وب style مختلف مثل شخصيتها. يارا عزيز أكدت رسمياً إنه عرسها رح يكون بصيف 2026، وهالخبر خلى المتابعين يتحمسوا ويستنوا تفاصيل أكثر عن التحضيرات. أما سيدرا بيوتي فالتوقعات بتقول إنه عرسها رح يكون خلال 2026 مع رامي حمدان، والعلاقة بينهم دايماً تحت الضوء وبتحظى باهتمام كبير. وما فينا ننسى رغد فهمي يلي كمان اسمها مطروح بقوة ضمن عروسات هالسنة، والكل ناطر الإعلان الرسمي. واضح إنه 2026 رح تكون سنة مليانة أفراح، أعراس ومفاجآت، ورح نعيش مع المشاهير لحظات حلوة ما بتنتسى.